والسلام على رسول الله. ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وانتم تشوفوا في هذا الفيديو وبصحة وعافية ان شاء الله. فيديو نهار اليوم راح نشارك معكم اجواء ختان ابني ولا حفل ختان ابني، فيه حنة، فيه يعني اجواء تاع فرح. تابعوا معايا الفيديو واشتركوا في قناتي ودعموني باش يوصلكم كل جديد. لهنا تجهيزات تاع الحفل، كل وحده واش تحب دير. كاين اللي تحب تكوموندي، كاين اللي تحب تخدم وحدها، كاين اللي يعني ما دير والو، دير عشاء خفيف ودير طمينه وخلاص. انا هنا فضلت ندير كل شيء بيدي وفي داري باش نحس بالفرحه اكثر واكثر. اكيد كي نقولكم وحدي مش وحدي 100%، اكيد كانت عاونتني سلفتي ربي يعطيها صحتها ان شاء الله، جات تعاوننا في الكاطو، خدمت ليها التوزيعات تاع الاولاد. كنت راح نشارك معكم كيف خدمنا هذوك les gobelets، وكيف درت les serviettes، وكيف يعني درت هاد les gâteaux. بصح كي صورت هاد les vidéos ما كانش عندي القناة، على بها ما صورتش هاد les détails الصغار. راح نحكيو يا البنات على موضوع جد مهم، على الامهات ولا الوالدين اللي يخليو ولادهم يكبروا باش يطهروهم. انا راح نقول لكم اكبر خطا، لانه الطفل كل ما يكون صغير كل ما يرتاح بالخف وانتي ما تتعبيش معاه. لهنا يا البنات هذو الاربطه تاع الحنة اللي كنت خدمتهم، ساهلين صدقوني وتحسوا بالمتعة كي تكونوا تخدموا فيهم. هذا الشمعة الثاني شريت les pierres ولصقتهم، لصقت فيهم وزينتهم بالدبله، جاو بزاف باهيين. وهذه la tarte اللي كنت كومونديتها، يعني كيما قلت لها دارتها لي كيما تخيلتها جات. وهذه الحفلة يا البنات جات في رمضان، على بها ما حبيتش نكثر بزاف les gâteaux وهذه الامور باش يعني يتكلوا كامل. كيما تعرفوا في رمضان كي نفطروا خلاص ما نقدروش نزيدو ناكلو، غير حاجة خفيفة وصاي. وراح نقول لكل وحده مازال مرزقهاش ربي بالذريه، يا ربي من هذا المنبر راح نقول لك ربي يرزقك ويعمر حجرك ان شاء الله. خلي برك ايمانك بربي قوي، ولا ما عطاكش ربي الولاد في الدنيا وما رزقكش راح يرزقك ان شاء الله، وراح يعوضك في حاجة اخرى، بلك الزوج الصالح. المهم الخيرة فيما اختاره الله عز وجل. خلي برك ايمانك بربي قوي، قولي دائما اللهم ارزقنا من الأقدار أجملها يا رب العالمين. والله سبحانه وتعالى مستحيل أنه يخيبك، فقط ديري الثقة في الله عز وجل. هنا وقت الحنة كانت حنت له ما ربي يحفظها ويطول في عمرها ان شاء الله. فاتت يعني روعة، اجواء رائعة، والولاد كانوا بزاف فرحانين بالحنة بالحلوة. ربي يدوم اللمة والافراح ان شاء الله في كل دار يا رب. ولهنا لحقنا لنهاية الفيديو، ان شاء الله يكون عجبكم وديتوا منه افكار. نخليكم في فيديو قادم ان شاء الله. الفيديو القادم راح يكون فيديو العشاء تاع ابني اللي كنت درتو عند عجوزتي، افطار جماعي. تبعوا معايا الفيديو وما تراطيوش، واللي ماهيش مشتركة راح نقولك اشتركي وفعلي الجرس وتابعيني، ما كيش راح تندمي. في امان الله وحفظه، والسلام.